السلام عليكم، مرحبا بكم معنا سلسلة دروس مايكروسوفت وورد 2007. الدرس الثاني إن شاء الله. النهار غادي نشوفو نسيزي واحد لو تكست ونشوفو كيفاش نتعاملو معاه. إذا باش غادي نسيزي واحد لو تكست، إلا كنت باغي نسيزي اون فرونسي، إذا كنلاحظو المهم هنا في لونغلي ماشي الأكوي، كنلاحظو إذا هاد البوطون هذا إلا شنو هذا Organisation de texte de gauche à droite ولا عندنا à droite à gauche. إذا de gauche à droite إذا بالفرنسية باغ إكزومبل غادي نكتب شي حاجة. إذا نرد اون فرونسي، نكتب شي حاجة باغ إكزومبل سي ميرسي باغ إكزومبل. إذا فوالا نكون داير على هذا ان كليك اللي هو كيعطيك انك تكتب من لا غوش ا دروات. اذا انا غادي نحاول نسيزي لو تكست ديالي بالعربيه. اذا باش نسيزي لو تكست ديالي بالعربيه شنو خصني ندير؟ اذا نجي اكاي، نجي لهنايا لهاد البوطون هادي اللي مكتوبه فيها في الاخر ديالها، كان مكتوبه فيها في الغيبون ديالها اورغانيزاسيون دو تكست دو دروات ا غوش. اذا كليكي عليه، كنلاحظ انه الكيرسور اذا السهم ولا منا باش نكتب بالعربيه. اذا غادي نسيزي واحد لو تكست، نسيزيو تكست نامبورط كيما كان داير شي تكست نسيزيوه غير باش نبدل ندير عربيه هنايا اي باش نعرف كيفاش نتعامل مع لو تكست ديالي. اذا باغ اكزومبل غادي نكتب ان تكست بيت شعري باغ اكزومبل انما الامم الاخلاق ما بقيت. إذا المهم غادي نسيزي لو تكست ديالي أنا، سيزيو ان تكست نامبورط كيما كان داير لو تكست، سيزيو لو تكست باش غادي نتعاملو معاه. إذا فوالا أنا سيزيت هاد لو تكست، إنما لهم الأخلاق ما بقيت فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. إذا هادو أبيات شعرية، ما تعمدتش نكتبهم على شكل أبيات، كتبتهم في نفس السطر ومتقاربين. إذا باش نحاولو نشوفو كيفاش نخدمو عليهم على لو تكست ديالنا. اذا اول حاجه غادي نشوفها هادو اللي عندي مسوليني عليهم، مسوليني من السطر، مسوليني عليهم بالاحمر وشويه مسوليني عليهم بالاخضر. اذا اللي مسوليني عليهم بالاحمر معناه انا عندي ان فوت دوكتوغراف اللي بالاحمر، اللي بالاخضر عندي واحد لو فوت نتاع غراماتيكال، سي ان فوت غراماتيكال. اذا هذا اللي بالاحمر ندير ان بوطون ضرب عليه. اذا غادي يعطيني لي شوا كيقول لي اذا باغ اكزومبل هنا ذهب واذا اصيب القوم. اصيب ما عندهاش، اذا كنشوف الالف ماشي هيك. اذا غادي ندير بوطون ضرب عليه، غادي يتلقى عندي هنايا كيقول لي يعطيني لي شوا نختار اصيب واش هكا واش هكا. اذا ها هي هاد اللي الفوق هادي. اذا فوالا اذا هي، اذا كنلاحظ انه مشى داك الخط الاحمر ذهبوا واذا. اذا هذه ايضا عندي مشكله، ذهبوا واذا. اذا هكا تكتب عندي هنا واحد ليسباس. اذا كنلاحظ انا عندي هنا واحد ليسباس بيناتهم جوج تاع لي زيسباس. داك الشكل علاش عطاني هاد الفوت، ندير بوطون 3. اذا ريكل. اذا بحال اللي انما نشوف واش عاطيني ولا ما عاطينيش، شي مرات ما كيعطينيش. اذا هكا كنريكل لي فوت غراماتيكال ولا فوت دوكتوغراف ديالي من بعد ما كنسيزي لو تكست ديالي. اذا نعاود والخلائق. اذا كنلاحظ انه عندي هنايا اسباس ما بين جوج تاع لي زيسباس ما بين النقطة. إذا قال لي هكا فوالا. إذا نبقى نتبعهم حتى الريكل نشتكي. إذا هكا حتى كنريكل اللي كاع لي فوت اللي عندي لما فإن نبقى نتبعهم حتى كنريكل كلشي لي فوت. إذا هادي كيفاش ريكل لي فوت. من بعد كاين زايدين لنا واحد في هنايا عندنا في ريفيزيون كتلقاونا عندنا حتى واحد ديكسيونير دو سينونيم. اذا كنلاحظ الى باغ اكزومبل درت نشوف نسيليكسيوني شي حاجه هنايا باغ اكزومبل شي حاجه هادي يرى، وكنجي نكليكي هنايا. اذا غنشوف لونغلي ريفيزيون، كنكليكي على ديكسيونير. اذا فوالا هكا كيقول لي يرى هي نظر ويبصر، يرى يشاهد ينظر. اذا كنشوف ان الديكسيونير ديالي خدام امبيكابل. اذا كيعطيك لو ديكسيونير الشرح ديالها. يرى ايضا هي وجد، يجد. اذا كنلاحظ انه كيشرح لي الكلمه ديالي. اذا نحيد هاد نفيرميها.
فوالا. إذا عرفت كيفاش نشوف الفلو ديكسيونير الشرح نتاع الكلمة ديالي. إلا كنت في أكوي نمشي أونغلي ريفيزيون، كنقوم سيليكسيوني الفراز الكلمة اللي كنت باغي نشرحها، كنكليكي على ديكسيونير دي سينونيم. إذا دابا غادي نحاول نطابي ان تكست باللغة الفرنسية. إذا نرجع للسطر أونطري، باش نرجع للسطر نكليكي على أونطري. إذا مي لاحظ راه باقي عندي داك ليكون تاع أنني نكتب من دروات أغوش. إذا باش نولي نكتب فرنسية مغاديش نبقى نكتب منها هكا، مي باغي نكتب أغوش أدروات. إذا كنجي نولي نكليكي على هذا، غندير واحد الأونطري أخرى، ثلاثة تاع لي زونطري نخلي بيناتهم شوية ليسباس. إذا نجي نكليكي على لو تكست دو أغوش أدروات. إذا فوالا كنتلاقى كيرسور ولا لي على اليسار. إذا باغ إكزومبل هذا راني بدلت هنا اللغة الفرنسي. إذا باغ إكزومبل نطابي واحد لو تكست، طابيو نامبورت كال تكست باغ إكزومبل، ناخد شي تكست غير باش ندير به واحد ليكزومبل. إذا باغ إكزومبل غادي نكتب جي نكتب كومونسي c'est quoi? J'ai commencé à écrire par exemple écrire. المهم غنطابي لو تكست ديالي باش نحاولو عليه نطبقو نفس الشيء اللي طبقناه العربية، نحاولو نعرفو دي زيكون اخرين نطبق نفس الشيء عليه. دونك فوالا باغ اكزومبل انا طابيت لو تكست ديالي. إذا كنلاحظ أنني عندي دي فوت، باغ اكزومبل قلنا لي سونينيي اون روج راه عندي فوت دوكتوغراف. إذا كليكي عليه. إذا فوالا الأو. إذا نلاحظ أن عندي فوالا لو فوت منديرش لاكسون. فوالا إذا ها هو عطاني أني موديفيتو. باغ اكزومبل هنايا عندي واحد لا فوت هو نتاع عندي نتاع النقطة عندي اسباس. إذا هو كيقول لي ما خصش يكون عندك اسباس. إذا فوالا موديفيها. فوالا إذا باغ اكزومبل نحاولو نديرو نفس الشيء نتاع نمشيو لريفيزيون نشوفو سيت ديكسيونير. إذا نتعاملو مع الفرنسي. إذا نشوفو ناخدو شي مو باغ اكزومبل بروميير، كيما بروميير اكسبيريونس، أو ناخدو اكسبيريونس تجربة. اوكي. إذا نشوف شنو غادي يعطينا، نكليكيو على ديكسيونير. اوكي عطانا براتيك اكسبيريونس ابيتود، يعني بحال اللي تعاود عليها تولفتها، ولف ايزاج كوتوم بريزيدي اكسيون مود باغ اكزومبل مود دو في باغ اكزومبل بحال هكا. الا بغيت دير كتانسيري، الا بغيت تبدلها كتانسيري. إذا باغ اكزومبل شنو ناخدو ما بروميير ابيتود. باغ اكزومبل الا كنت باغي نبدل داك لو مو هذاك، إذا كنشوف باغ اكزومبل شنو غادي ناخد هنايا. غادي ما بروميير اكسبيريونس اون طون كوتيليزاتور. سي ان مو شوية داخل انفورماتيك، الوغ ما غاديش تجي معها نيشان بروميير اكسو بروميير مود، لا بروميير ابيتود ما غاديش تجي معها. اوكي المهم غادي ناخدو غير باغ اكزومبل، واخا ما غاديش اكزومبل بروميير اكسون باغ اكزومبل. غادي نجي هنايا نكليكي على السم هذا وندير انسيري. فوالا إذا كنشوف أنها تبدل ديك لو مو هذاك. فوالا إذا هذه غير طريقة كيفاش تبدل أو تستعمل ديكسيونير. إذا غادي إلا بغيت نولي بريسيدون نولي هنايا. فوالا إذا وليت بريسيدون، ولات اكسبيريونس تجربة. إذا عرفنا كيفاش نتعاملو مع ديكسيونير فرونسي وفي العربية، كيفاش نتعاملو مع لي فوت. غادي نحاولو نتعاملو مع لونغلي نتاع اكاي. اوكي اكاي قلنا في هاد الجروب هذا، الجروب عندنا هنايا شنو نقدو نشوفو ايضا. اذا باغ اكزومبل بغيت شي كلمة او شي سطر باغ اكزومبل، ولا نبدل كلشي لو تكست ديالي. فوالا نسيليكسيوني، نبقى نسيليكسيوني ولا نسيليكسيوني لو تكست ديالي باغ اكزومبل، ونجي نبدلو البوليس كتبة موديفي لو تيب دو بوليس. إذا نبدلو باغ اكزومبل معجبتنيش هاد الكتبة اللي راها هنايا، إذا نقلب على شي كتبة أخرى. إذا كنشوف كنلاحظ أنا كنفوت الكرسور على دوك لي بوليس، هو كيبدل لي
إذا هاد الخطوط حنا كنسميهم خطوط. هاد الخطوط نقد نتيليشارجي الخطوط العربية، كتكون باغ اكزومبل الخطوط العربية كيتيليشارجا. من بعد إن شاء الله نشوفو كيفاش نبدلو ونتيليشارجيو لي خطوط العربية نزيدوهم، نشوفوهم بشي درس إن شاء الله. إذا كنت شفت واحد الخط هنايا عاد عجبني، لا نمشي هذا لقيت كان فوالا هاد الخط هذا، هاد الخط مزيان. إذا نكليكي فوالا، إذا ها هو تبدل. باغي نبدلو لا طاي ديالو، إذا باغ اكزومبل راه دوز شوف واحد أنا نفوت الكرسور هو كيعطيني قداش غتكون. إذا باغ اكزومبل 14 سي بيان فوالا. سينو انا بغيت هاد الزوج هادو تا هي قلنا كيفاش تريدوير ولا تاغروندير البوليس. اذا باغ اكزومبل بقيت نكليكي عليه كليكي عليه، اذا ها هو كيكور، بقيت نكليكي هنايا هاكا صار فوالا كنلاحظ كيصاري بالواحد 10 9 إذا فوالا هاكا باغ اكزومبل لي في 12. سينو بغيت نبدل نسيليكسيوني حتى هنايا، نقد باغ اكزومبل ندير 15 وغادي نكتبها كاع فوالا. ها هو غادي يتبدل هنايا، ها هو كبر اغروندي بحال اللي درت اغروندي. إذا أنا غادي نرد شي واحد اللي مزيان يجي مع الكتبة، لازم تصغر شوية فوالا. 12 مزيانة جاية باينة وجات مزيانة مع الورقة ديالي. اشنو اخر عندي كرون. إذا راني داير الكرون باغ اكزومبل هي في الحقيقة تكون هكا ما دايرش الكرون، إذا نسيليكسيونيها وندير الكرون فوالا. سيليكسيوني هذا معناه كرون فوالا بهاد الطريقة. هذا إلا بغيت نديرلو إيطاليك بحال اللي كيجي مايل شوية على حساب. هذا سولينيي كتسطر عليهم فوالا. باغ اكزومبل سولينيي إلا كنت باغي نسولينيي على شي كلمة، باغ اكزومبل إنما الأمة أخلاق ما بقيت، باغ اكزومبل بقيت ناخد غير هاد بقيت هادي. إذا ولا نكليكي دو كليك، إذا كيبقى يكلي. إذا غادي نحاول نسيليكسيوني غير بقيت فوالا. أولا دير الكيرسور هنايا وتمشي للشيفت وواحد السهم اللي على اليمين، بقى غير بشوية هكا باش تسيليكسيوني غير هي. ديك شيفت قلنا داك السهم اللي طالع ودوك السهومة اللي واحد طالع الفوق واحد لتحت، واحد على اليمين واحد على اليسار، هادوك السهومة. أما شيفت داك السهم اللي طالع. إذا نبقى بارك على الشيفت. إذا باغ ندير الكيرسور شي بلاصة، إذا نحاول ندير الكيرسور هنايا نبرك على الشيفت نبقى بارك عليها ونبقى ندير بخر بداك السهم للأيسر فوالا. نشوف شي بلاصة فوالا ندير هنايا نبقى بارك عليها نسيليكسيونيها هنا. إذا هادي الطريقة. سينو كنسيليكسيونيها بالكيرسور. كاين شي مرات ملي يكون ليسباس بزاف ما كيديرش، إذا نحاول ندير هاد بات أو ندير الكيرسور ونمشي نختارها غير فوالا هاكا. إذا باغي باغ اكزومبل نسيلينيها، إذا نسيلينيها فوالا نسيلينيت عليها سطرت عليها كما كنلاحظ. هادي اللي كنستعملو سيليني. إذا باغ اكزومبل سيليني على شي كلمة أخرى صوب على هادي، إذا نسيليني عليها. تا تسيليني إلا بغيت نبدل لي كولور ديالهم باغ اكزومبل غادي نجي نبدل لي كولور ديالهم باش يبانو. لي كولور كنبدل هنايا باغ اكزومبل راني كنلاحظ. إذا ملي مسيليكسيوني إذا كنلاحظ هنايا غادي تبقى تبان اوكي فوالا. إذا باغ اكزومبل ندير هاد الكولور هذا فوالا، نجي عاوتاني لهنايا نبدلها لو كولور ديالها. إذا ندير نفس الطريقة الشيفت هاكا أحسن باش تجي فاسيل. ندير نفس الكولور نكليكي يكون عاقل عليه كندير نفس الكولور. إذا فوالا. إذا كنلاحظ أنا بدلت لهم الكولور ديالهم. بالنسبة هنايا كيعطيك أنك بحال اللي شي كلمة بغيت تخليها باينة أنك ماشي سولينيت عليها، مي بحال اللي شطبت عليها باغي. كنقولو بحال اللي شطبت عليها بالفرنسي كنقولها بحال اللي باغيت عليها. باغ اكزومبل نختار شي كلمة فوالا هادي ونجي لهادي هنايا هاد ا بي سي هادي كليكي عليها فوالا كيباري عليها اوكي. إلا بغيت نحيد عليها ديك باغي كنكليكي عليها فوالا. إذا هاهي حيدتها. سيليني إلا بغيت نحيد السيليني أجلا يعني كنمشي كنولي نكليكي على سيليني كتحيد كنسيليكسيوني الكلمة اللي سيلينيتيها. كاين اوسي أنك باغ اكزومبل غادي ناخد كاملة هادي وغادي نجي لهنايا باش أنني ندير الكولور
نتاع لو تكست، مي اوكي غادي نلاحظوا انني بحال لي كان سيليكسيونيه. اوكي باغ اكزومبل نديرلو ناخد شي واحد اللي يبقى باين لو تكست فيه، باغ اكزومبل هذا فوالا هاك. اذا كنلاحظ اذا بقى داك الكولور هذاك، باغ اكزومبل هادي ناخد واحدة اخرى نديرها هكا، نحطها هنايا. اذا غير باش على سبيل المثال فوالا باش نعرفو كيفاش نبدلو لي كولور، بحال هكا داير على انكاري داك الكولور على ديك الكلمة هاديك باش تبقى اتيرونت يعني باينة. والكولور قلنا نتاع لو تكست، اذا كتسيليكسيوني تكست اللي باغي كتبدلو الكولور من هنايا. الا كنت باغي تسيليكسيوني كامل لو تكست باغ اكزومبل هذا نبدلو كلشي الكولور ديالو. اذا غادي نشوف باغ اكزومبل غادي نديرو ازرق بهاد شويه فوالا هكا فوالا. اذا هاني بدلت لو تكست تاعي اللي كتبتو باللغه الفرنسيه هاني بدلتو. اذا شنو نقدروا نشوفوا في هذا الجروب ايضا؟ كاين بزاف الحوايج اللي غادي نقدروا نشوفوهم. باغ اكزومبل نقد كليكي غير هنايا على البوليس هاد العلامه هادي نكليكي، اذا كيعطيني هذاك الشيء كامل اللي درت. مي غادي نسيليكسيوني شي حاجه، نسيليكسيوني لو تكست نجي كليكي هنا. اذا كيعطيني هنايا كلشي غران ايطاليك، كيعطيك طريق لا طاي ديالو، ستيل دو بوليس، كيعطيك كامل داك الشيء واش باري ولا ماشي باري. ديرلو داك الشيء اللي عندي هنايا في الجروب. اذا هنا كديرو كلشي في خطره وبالتالي دير اوكي وكيتاكتيف داك الشيء اللي درتو، ديك لي زاكسيون اللي درتهم كيعطيوهم لك هنايا. هذه بالنسبه لهذا الجروب. اذا بالنسبه للكولور شفنا كيفاش نبدلو لو كولور ديالو. انا باغ اكزومبل كنت نقولو كملت بهاد الكتابه اللي درت هاد لو تكست ديالي. غادي نشوف الميزون باج. اذا غادي نجي هنايا ميزون باج، كنلاحظ عندي الميزون باج من هنايا ومن هنا ندير سباس الفوق لتحت. انا باغ اكزومبل انا بغيت نبدل، جاتني هاد الميزون باج انها صغيره او عندي لي سباس بزاف. اذا كنجي لهنايا كنتلاقى عندي نورمال هي اللي فيها، كنتلاقى عندي هنايا ايضا اوت، كنتلاقى انهم هما عاطيني دي زيكزومبل. مي الا بغيت ندير اكزومبل ديالي ندير هاد ليكزومبل. عاطيني الاوت فيه 1.27. اذا كنلاحظ لي انا فيها في الاو يعني للفوق 2.5 لتحت 2.5 او غوش دروات 2.5 يعني تاع لي سباس هنايا. الا بغيت واحد اخر واحد ليكزومبل اخر كنتلاقى انه صغروا 1.27. غادي نلاحظ انه غادي يصغر هنايا كنكليكي عليها فوالا. اذا كنلاحظ ان الفوق اليمين واليسار صغرت، ما بقاش عندي لي سباس بزاف. ربما تكون الكتابه بزاف باغي لي سباس، اذا كدير هاد الطريقه. سينو ايضا نعاود نشوف شنو عندي هنايا. عندي هنايا زايد عاد في بوش ادغوات اللي عندي ناقصين. سينو الفوق والتحت عندي 2.54 فوالا. اذا كنلاحظ سينو الا بغيت انا نختار شحال كندير، اذا كنجي هنايا كنبيرسوناليزي شحال باغي ندير انا. اذا كيخرج لهاد الفيناتر لو او الفوق يعني شحال باغي ندير. باغ اكزومبل غادي نختار 3 سنتيمتر، اون با 3 سنتيمتر، مي اليسار اغوش ادغوات غادي ندير غير 1 سنتيمتر فوالا 1 سنتيم فوالا. اذا ندير اوكي. اذا فوالا كنلاحظ هنايا 1 سنتيم من الفوق لتحت 3 سنتيم. اذا هذه على حساب نتا لاباج ديالك كي باغيها تخرج. اوكي سينو الا بغيت نخليها نورمال كي كانت ردها نورمال فوالا. هادي باش بيرسوناليزي. اوسي عندي هنايا عندي انا لاباج ديالي واش نخليها بيزاج باغ اكزومبل تكون مستطيله وعاديه كنتلاقاوها هكا كتكون افقيه. اذا الا درت لا بيزاج فوالا. اذا كنلاحظ انها فوالا كنلاحظ لي البابي ديالي بحال لي الورقه راها مستطيله مبقاتش كما كانت. اوكي هادي الا كنت باغي تخرج الورقه كتامبريمي هكا. سينو انا غادي نردها كي كانت فوالا. كنجي هنا نردها ندير اوكي فوالا. كاين عندي في الميزون باج ايضا عندي كنمشي بيرسوناليزي اوسي. ندير لو بابي. شي مرات البابي كنخدمو ببابي ما كاينش غير A4 A3 كنخدم A3 كتخدم على حساب واش من لامبريمونط اللي راه عندك والبابي واش كبير ولا صغير. مي في اكثر يعني الا كان لو بابي عادي كنخدمو بلو بابي A4 يعني الا بغيت تخرج غير لو بابي عادي. سينو الا كانت عندك بابي صغير ولا كبير راه عندك هنا لي شوا باش تخرج الفورما نتاع البابي اللي بغيت.
اذا هذه غير كانت واحد نبدا على بعض لي فونكسيون اللي عندنا في وورد 2007. شفنا بعض لي زونغلي وشفنا بعض لي زيكون اللي كاينين عندنا في الغيبون ديالنا وفي لو جروب، وبيان سور شفنا حتى لي زيكون. اذا نكتفيو ان شاء الله هنايا، نلتقيو في الدرس الجاي ان شاء الله لتتمه دروس مايكروسوفت وورد 2007.